البنت الإعلامية معلم، البنت التي خدمت الإعلام، خلاص هلا هي البنت التي صارت أوبرا وينفري. هي السوداء، سوداء وكباب وشاف. المخلوقة التي شيبت المجموعة الشمسية كلها. اختي فوكسي معي، انت إعلامية، وشك لازم يكون إعلامي، مو بتشبه ياسين بقوش. اختي جسمك لازم يكون كمان إعلامي، إعلامي مو إعلاني، إعلامي بالميم، مو شخلعة ومخلعة وكذا والعياذ بالله، استغفر الله استغفر الله. يعني مو تكوني أسمن مني وبدك تكوني إعلامية وقصص وحركات وكذا، ما بصير هيك. الله يرضى لي على اسمك. ملاحظة، كانت ستي قدس الله سرها في تربة الدحداح، كانت تقول لي تيتي البنت مثل تنكة الزبالة بتكبر بسرعة تيتي. الله يرحمك يا تيتا، شو كنتي قفولة وكذا. والله هلا جدي مكيف عليكي، حركات تقفلة وقصص وحركات. مو هون سيرتنا. مو كل حدا عمل ريبورتاجين ثلاثة خلص انه هو ختمها وصار الاعلامي المحنك. شايف الكون كلياته حيصير اعلاميين. ما عم احكي انا بس انه بنات، بس يعني بنات وشباب، يعني خلاص فهمنا، فهمنا كتير. ريت ما دخلني انا تنباعوا بالعزا، عم بعطيكم ادفايسات ببلاش. فكرة أخيرة ورايح، لا تدفش لك، لا تدفش، رايح عملها دقيقة. بشكل عام البنت السورية هي أشرف وأطهر بنت بالعالم كلياته. اختي لا تحاولي تسيئي لسمعتها أو تشوهي لها منظرها بأي وسيلة ممكنة. رعاكي الله وصابر وإلى الأمام، وتقدير تبعات هدول الصف السادس. فهمتي الترتيب؟ خلصنا، سلبناها عليكم. هاشتاج كباب بانجان، هاشتاج كبريائي سر أنوثتي، هاشتاج البنت الثقيلة، هاشتاج قطايف بقشطة. قوليها لقلبي أنا.